Bonjour, bienvenue sur ma chaîne Brinsa Kitchen. اليوم جيتكم une nouvelle recette نتاع هالوين و c'est le gâteau Bentley le plus horrible اللي درته jusqu'à maintenant. غادي نوريلكم كيفاش نديرو gâteau على شكل مخ en forme de cervelle. بزاف سهل à faire malgré qu'il يبان compliqué et il est quand même trop bon في le goût. والمقادير اللي نسحقهم هنا عندي 300 غرام نتاع الفرينه، 160 غرام تاع السكر. كما على بالكم انا ما نكترش السكر باش لي غاتو ما يجوناش ترو سكري، 20 غرام نتاع الكاكاو، 20 غرام نتاع الزبده ولا المارغرين، 2 حبات بيض، 2 معالق كبار نتاع الخل الابيض، الخل ماشي البهار، لو فيناغر بلون، 240 مليلتر نتاع الحليب، معلقه كبيره تاع لافاني، معلقه صغيره تاع بيكربونات دو صود، البيكربونات غذائي. وغادي نسحقوا 2 معالق كبار ابوبري نتاع لو كولورون روج، ملون احمر سائل ولا اون بودر. Pour la décoration, غادي نسحقوا 100 غرام نتاع لا كونفيتور دو سوريز، il faut تكون روج، و 250 غرام نتاع لاباتا سكر روز، تقدروا تشروها بيضاء وتلونوها بملون وردي. وباش طيبوا لي غاتو سيرفيل تاعكم غادي تسحقوا هاد لو مول اون سيليكون، انا غادي نديرهم صغار، يجي مدور هكا، يجي على شكل بول نص دويره، pour former هادوك المخ تاعنا. pour commencer غادي تجيبوا هذاك الحليب تخلطوا معاه الخل وديروه دو كوتي. pour faire cailler le lait ونحطوه دو كوتي، نخلو له الوقت pour agir. و entre temps نروحو نوجدو لا بات à gâteau تاعنا. alors dans un récipient ولا un saladier كبير avec un fouet ديرو هذيك الزبدة تكون دايبة شوية، ولا فوتوها واحد 5 سكوند في الميكرووند، لازم تكون طرية. خلطوها مع السكر ومن بعد زيدوا البيض وقعدوا تخلطوا بلو فوي. تقدروا تخدموا بلو روبو، مي انا اليوم جي شوازي نخلط بيديا. قعدوا تخلطوا هذاك لو ميلانج حتى تشوفوه الى دوبلي دو فوليوم ولا شويه ابيض، ومن بعد عاد زيدوا الكاكاو ولا فاني خلطه شويه، ومن بعد زيدوا الفرينه والبيكربونات. ودروك اون ديرني جيبوا هذاك الحليب اللي خلطوه مع الخل وزيدوه اون ديرني، وقعدوا تخلطوا حتى لا بات تولي لكم بيان شوكولاتي وتولي ان بو ليكيد، اون بات ا غاتو. ودروك جيبوا لو كولورون اليمونتير الاحمر وزيدوا، انا زدت 2 كويغا سوب نتاع كولورون ليكيد. إلا نتوما ديروا كولورون بودر تزيدوا موان كو سا باسكو كولورون بودر يطلق. وهيا لا بات ا غاتو تاعنا وجدت روج سون لا كولور. دروك جيبوا لو مول تاعكم، فيو كو هذا اون سيليكون ما غاديش يلصق لي، عمروه غير 3 كار باسكو غادي نتفخ في لا كويسون. الفور تكونوا ديجا سخنتوه اوبارافون على 180 درجه، ودخلوهم يطيبوا لمده 10 دقائق حتى 15 دقيقه. عسوهم باش ما يتحرقوش، كل وحده على حساب الفور تاعها. و انتر طون نروحو نوجدو هادوك لي مورسو دو سيرفيل بلا بات ا سكر روز. ديروا هكا دي بودان صغار كيما راني ندير، ايا ومن بعد طووهم كيما هاك. شوفوا في ليماج سي بلو كلير، ديروهم صغار على حساب لو غاتو باش يجو شابين. وجدوا هكا بليزيور en attendant لو غاتو يطيب لنا، نحطوهم دون اون اسيت كيما انا درت. وهولا لو غاتو تاعي طاب، نخرجه خلوه يبرد شويه، ومن بعد فولو ديمولي ينقلع لكم فاسيلمون. ما تقلعوش ديريكتومون من المول، غير تخرجوه من الفوق، خلوه واحد 5 مينوت يبرد شويه ومن بعد قلعوه. وابخي جيبوا خدمي وغادي نقلعوه هذيك لا سيرفاس الفوقه اللي تكون بومبي باش المخ تاعنا يجينا بلا ويجي شباب باش نحطوه ساهل. وشوفوا لو غاتو كيفاش يجي موالو، il est vraiment délicieux.
هاد لو غاتو، ومن بعد بالموس زيدوا شرطة صغيرة في الوسط، قسموه في الوسط باش نديروا هذاك لاسبي نتاع المخ. وجيبوا لا كونفيتور تاعكم، هذه كونفيتور دو سوريز كانت ديجا حمراء غاية، بصح نتوما الا اختاريتو دو فريز ولا تجي موا حمراء كسا، دونك خلطوها مع الكولورون روج باش تعطيكم هاد لا كولور. و ايطاليو هذيك لا كونفيتور روج فوق فوق هذاك لو دومي سيركل لو مورسو تاعنا. ومن بعد جيبوا هادوك نصوصه تاع المخ اللي درتوهم بلا باتا سكر و سدفوهم كيما هكا باش تعطينا الشكل نتاع لا سيرفيل. حطوهم ان بو بارتو كاع لي كوتي باش تجينا شابه وتجي فريمون اللي يشوفها يقول وي هذا سي ان فري سيرفو. و j'aimerais bien savoir في لي كومونتير تقولوا لي اسكو تقدروا تاكلوا ان غاتو كيما هكا كيحطوه لكم. ومن بعد فوق هذيك لا باتا سكر عاودوا جيبوا لا كونفيتور روج و افيك ان بانسو ديروها هكا من الفوق، هذا غادي يعطينا لاسبي زعما تاع الدم هكا سايل فوق المخ. اي فوالا رانا لحقنا لا فان د لا فيديو. جيسبر كو تكون عجبتكم لا ريسيت اي كو راح تسيوها. سورتو ما تنساوش تخلوا لي ان بتي لايك، دو فوز ابوني، اكتيفي لا بتيت كلوش و بارطاجي هاد لا ريسيت مع كاع الناس اللي تعرفوهم. تابعوني سور مي ريزو سوسيو. تهلاو في رواحكم ونتلاقاو dans une autre recette.